السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد ولكن من مكان جديد يا جماعة، هو طبعا شواطئ دمياط الجديدة. دمياط الجديدة اللي وعدناكم ان احنا ان شاء الله نتكلم عنها باستفاضة، وهناخد كل حاجة فيها بإذن الله قريبا عشان خاطر تكونوا عارفين كل تفصيلة عن دمياط الجديدة. طبعا احنا هنا في واحد من الشواطئ اللي فيها. في النهاية طبعا برضو دمياط الجديدة نفس نوعية جمصة اللي هي الشواطئ الخاصة، ما فيش شواطئ خاصة كلها شواطئ عامة ما عدا شاطئ واحد هو الجزيرة، يمكن هنروحه علشان نعرف تفاصيله، ولكن اللي احنا فيه ده شاطئ عام. كل دمياط الجديدة احنا بنتكلم تقريبا في مسافة البحر، يعني تقريبا بما يعادل 4 كيلو متر. طبعا هتشوفوهم ان شاء الله في الفيديو. عايز اقول لكم انه البحر كله عائلي، يعني ما فيش يمكن الرحلات نظام رحلات مش زي جمصة مثلا الناس بتيجي اسبوع وبتمشي، لا ده هو ممكن يجي رحله مثلا من اي بلد جنبنا المنصوره الغربيه وبيجي يقضي يومه في العربيه او في الاتوبيس وبعد كده بيروح. لكن الشط كله شط زي ما قلنا يعني عام. بالنسبه للفلوس فيه الكراسي والشماسي برضو زي جمصة، اللي هو برضو الكرسيين والشمسيه مثلا ما بين 50 60 على حسب برضو الاتفاق اللي انتوا بتتفقوا مع صاحب المنطقه او الشخص المسؤول عن البحر. هنصور بقى الشط مع حضراتكم نشوفه ونشوف الكورنيش اللي يمكن انا اتفاجئت بصراحه ان هو يعني اقل درجه من جمصة ويمكن اقل برضو درجه من راس البر، ولكن انا قلت قبل كده ان دمياط الجديده كمدينه افضل بكتير من جمصة وراس البر، ولكن كشط جمصة وراس البر يمكن يتفوقوا عليها، ولكن فيما يتعلق بالشط تحديدا هو نفس الفكره. موجود خدمات على الشط، حمامات طبعا موجوده ورا الكورنيش، موجود طبعا اللي هي الكافيهات. طبعا الكافيهات ما فيش فيها اكل، عباره عن يعني يا دوب على قد المشاريب، فانت طبعا تجيب اكل معاك وانت جاي. دي نقطه مهمه يعني. كمان الموضوع يمكن محتاج شويه مواصلات، لانه من جوه لبره محتاج عربيه. يعني لو انت جوه المدينه لو جيت يعني الموقف بتجيبك عربيه من بره من جوه لبره، من الموقف للبحر ب5 جنيه وده المسافه. لكن لو جيت بقى وقطعت ما وقفتش عند الموقف هتبقى في مشكله شويه في المواصلات، وهيبقى عندك مشكله ان انت لازم تقطع المسافه دي مشي، وهي دي المشكله برضو اللي بتقابلنا في شط دمياط الجديده. طبعا انا حليتها لان معايا المكنه بتاعتي يعني، فقدرت اشوف الكلام ده. هنصور لحضراتكم الشط ونشوفه، وزي ما قلت لحضراتكم هو يعني مشابه لجمصة زي ما قلت، ومشابه للشواطئ العامه في راس البر شويه ومع اختلافات بسيطه. زي ما قلت موجود 25 برج، اكتر ما فيش اكتر من كده. 25 برج يا جماعه داخل شط دمياط الجديده بشكل عام. نشوفهم بقى مع بعض ونشوف اغلب الشواطئ اللي موجوده في راس البر وطبيعتها علشان خاطر تستمتعوا. وفي البدايه طبعا عايز اشكر بعض الافاضل اللي موجودين معايا، زي طبعا نور الخطيب واهل المنيا وكل عائله نور الخطيب، تحياتي ليهم، وكمان الاستاذه ساره هشام اللي موجودين معايا على القناه، كل الاحترام ليكم. نشوف المكان بقى ومع بعض.
ما زلت مع حضراتكم من داخل شاطئ دمياط الجديدة يا جماعة. طبعا المكان اللي انا فيه ده هو المفروض ان ده ممشى رايح للبحر، ولكن هو مش مستخدم. يعني لما سالت الامن اللي موجود على اوله قال لي لا ما حدش بيستخدمه. طيب وراه بقى شط تاني اسمه شاطئ السمارت، هو ده الشاطئ الخاص الوحيد اللي موجود. يمكن لو انتوا خدتوا بالكم منه، مش عارف هو باين في الفيديو ولا لا، وطبعا عيب ان انا اقرب منه واصوره من غير علم الناس يعني. اللي فهمته من الامن ان دخوله ب 150 جنيه، يعني دخول الشاطئ دوت ب 150 جنيه. طب ايه اللي مختلف فيه عن بره؟ خلينا نتكلم بشكل واقعي. هو مفيش حاجه مختلفه، يعني انا شايف انه من جواه مفيش حاجه مختلفه، بس هي فكره الخصوصيه انه شاطئ خاص، فبالتالي العدد اللي موجود فيه من الناس قليله. كمان الكراسي اللي فيه ربما مش كراسي بقى الشезлونجات، بقى كراسي يعني ايه اللي هي الزرقاء دي اللي بتبقى في الكافيهات، في جوه العاب، في جوه زي حاجات يعني ايه استخدامات، يمكن في جوه برج واحد. ولكن اللي لاحظته بقى من اول ما مشيت على الطريق، يمكن الفيديو هيبان لحضراتكم الطريق اللي انا مشيت فيه في دمياط الجديده، اللي هو على شط دمياط الجديده. لو خدتوا بالكم ان في منطقه اللي هي اللي ورايا دي كلها يا جماعه ما فيش فيها اي ابراج انقاذ، يعني المسافه دي كلها ما فيش فيها ابراج انقاذ لحد ما توصل بقى لبرج واحد واثنين وثلاثه، لحد زي ما قلت لحضراتكم 25 برج. خلينا نتكلم بشكل برضو في يعني واقعيه شويه. زي ما قلت هو الشط مش كبير، مش زي جمصه ولا زي راس البر، شط صغير. شط اليوم الواحد، يعني مش ملاحظ انه في رحلات كتيره. طبعا ده اوريها لكم طبعا واوريكم الكورنيش، فلا هو مختلف بصراحه عن جمصه وراس البر. لو بتقول لي المدينه هقول لك دمياط الجديده اعلى من جمصه وراس البر، لكن لو بتقول لي الشط هقول لك رقم 3 هو دمياط الجديده. ولكن برضو للامانه هو يعني جميل جدا، بالذات المنطقه اللي انا فيها دي جميل بالنسبه للرحلات اليوم الواحد. هتيجي زي ما انت شايف مفيش لا بتوع شماسي ولا بتوع كراسي، عامله كده زي جمصه مثلا منطقه بقى مايو، وابعد بقى عن مايو كمان لان مايو بقى فيها، فهتوصل لمسافه كبيره. هتلاقي نفسك رايح بقى الحته اللي هي بتاعت انه يعني عندنا في جمصه مثلا الشيخ زايد وبعدها بقى الاماكن ببلاش، فنفس الفكره هنا اهي زي ما انتم شايفين. لا في شماسي ولا في كراسي، الناس بتيجي بالكراسي بتاعتها، بيجوا بالحاجات بتاعتهم يقعدوا ويقضوا اليوم جميل زي ما انتم شايفين. لكن خلينا برضو نتكلم هو برضو مقبول بصراحه، لانه يعني على نفس الشط بتاع جمصه وراس البر. لكن المدينه يعني من هنا كده الاماكن كلها فيلل بقى وبتاع، مفيش شاليهات، مفيش شقق بتأجر بالاسبوع، مفيش الكلام ده خالص. يعني النوعيه دي من الحاجات في دمياط الجايه مش موجوده. وزي ما قلت لكم ان شاء الله قريبا هعرض لحضراتكم فيديوهات من داخل دمياط الجديده عشان تعرفوا نظامها ووضع البلد وحلو ولا لا. بس انا بقول لكم هي بلد حلوه الصراحه، فيها كل الخدمات، ولكن في النهايه الشط بتاعها عرضت لحضراتكم. يا رب الفيديو كان عجبكم، ولو كان عجبكم ما تنسوناش بقى باللايك والشير والاشتراك في القناه. الناس البخيله اللي بتعمل من غير ما تشترك، يا ريت يا جماعه تقدروا التعب ده وتعملوا لنا اشتراك باذن الله. طبعا انتوا احرار، بس هو يعني بنحاول نتمحص لكم بقى يعني في الموضوع، فما استحملونا يا جماعه. زي ما قلت نكمل او نشوف، وان شاء الله يا رب الشط ده يعجبكم. زي ما قلت لكم ده الشط الوحيد اللي موجود بفلوس، والممشى ده ممنوع حد يمشي عليه. سلام.
ما زلنا مع حضراتكم، ولكن المره دي يا جماعه بقى احنا على كورنيش بحر دمياط الجديده. يمكن الكورنيش هنا مختلف زي ما قلت لحضراتكم، مختلف عن جمصه، عن اسكندريه، عن راس البر. هو شويه يعني ايه، يعني مش مستوى دمياط الجديده، خلينا برضو نتكلم بواقعيه. كمان في العربيات زي ما انتم شايفين، هي دي الطريقه الوحيده للوصول. العربيات كلها موجوده على الكورنيش لان مفيش باركنج ورا للاسف، يعني مفيش مكان مهيأ ورا. هو بيعملوا ورا تقريبا خدمات او بيعملوا كورنيش جديد على ما فهمت، ولكن الكورنيش هنا يا جماعه مش واسع، وبرده بيتهيألي بالليل مش هيبقى عالي قوي، مفيش في عجل. يمكن الشط عليه ناس كافيتريات شغاله الشط طول الليل، كافيتريات يمكن ورايا في الخلفيه وموجوده، فيمكن ده اللي بيغير المكان شويه. لكن بعيدا عن ده كله زي ما قلت لحضراتكم، الكورنيش محتاج يتطور اكيد لدمياط الجديده، ولكن برضه زي ما قلت لكم المصيف او الشط دمياط الجديده مناسب اكتر لرحلات اليوم الواحد اللي بيجوا من كل مكان. زي ما انتم شايفين العربيات في كل مكان، الدنيا مليانه بصراحه ناس، رغم احنا النهارده ثاني يوم العيد، ولكن برضه خلينا نقول ان هي بلد برضه انا حبيتها، برضه مش متضايق منها. ولكن زي ما قلت لكم اكيد كورنيش جمصه اعلى، كورنيش راس البر اعلى، اكيد طبعا كورنيش اسكندريه اعلى، ولكن في النهايه مش عارف، هو الجهاز يمكن مهتم بالمدينه اكتر من الشط. لكن اظن مع الايام اللي جايه هيكون في، خصوصا زي ما قلت لحضراتكم انه في شفت انا بعض الحاجات او بعض الاصلاحات. لما سالت قالوا لي ان دوت كورنيش جديد بيعملوه لمدينه دمياط الجديده، ولكن هو ده الكورنيش بقى تشوفوه وانتم تقرروا ان شاء الله معانا. بعد ما خلصنا يا جماعه طبعا الشط بتاع دمياط الجديده، وطبعا اكيد شفتوه كلكم. عايز اقول لكم بقى ان وانت داخل البوابه اليمين اللي هو بتاعت بوابه الدخول، طبعا في كارته علشان خاطر الناس اللي معاها عربيات، سواء جايه بقى بعربيات اتوبيسات او غيره او عربيه ملاكي، في كارته طبعا زي ما انتم شايفين الناس بدات تطلع. وعايز اقول لكم تاني طريقتين للوصول للشط ده او 3 طرق، عربيه مخصوص او يعني معاكم مواصله. تاني حاجه ان انت تيجي بمواصلات من جوه، دي ب5 جنيه تجيبك للشط. تالت حاجه ان انت معاك عربيه خاصه او اسف انا قلت كده، لو معاك تاكسي، التاكسي هيجيبك برضه زي ما انتم شايفين التاكسيات. دي الطرق اللي توصلك للشط ده. لكن لو هتمشي المشوار كبير، بيفكرني كده بشاطئ النخيل في راس البر. لكن في النهايه انتوا شفتوه بقى وانتوا اللي هتحكموا. يلا دمتم بخير والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.